Bonjour, Hind Hajar avec vous. J'espère que vous allez bien. هذه غيبة توحشكم كاملين. J'espère تكونوا دوزتوا l'examen de fin de formation مزيان ان شاء الله تسمعوه بالخير. بغيت نقول كاع الناس اللي دعموني وتواصلوا معايا كنشكركم بزاف بزاف بزاف. Alors في هذا التيتو غادي نشوفوا l'utilisation ديال un logiciel Primo PDF. So avant de commencer ما تنساوش تابوناو معنا في لاشين وتضغطوا على الجرس باش توصلوا الجديد ديالنا ونبداو على بركة الله. Alors Primo PDF c'est un logiciel اللي كيمكنني باش نكونفيرتي اي تيب دو دوكيمون سو فورما بي دي اف c'est-à-dire que ce soit le document ديالي يكون اكسل ou bien word etc. فكتكون عندي la possibilité انني نكونفيرتيه en PDF grâce au Primo PDF. et l'utilisation ديال هاد اللوجيسيال هذا كتمكن باش نستعمل l'option ديال l'impression باش نقدر نسوفغاردي لي فايل ديالي en format PDF. Alors le setup ديال هاد اللوجيسيال le voilà International Primo PDF. غادي نخلي لكم في la description. c'est un logiciel اللي هو gratuit et je le trouve un bon logiciel parce que عنده la possibilité كيف قلت انه يكونفيرتي اي type de document au format PDF et aussi la grande possibilité ديالو انه تيسيكوريفي لي le PDF parce que كيف كتعرفوا chacun de nous كيبغي les données ديالو يكونوا bien sécurisées. alors Primo PDF كيعطيني هاد la possibilité. donc انا فاش كنبغي نكري le PDF فكتكون عندي la possibilité انني نعطي accès des droits ونحيد des droits. par exemple ما نخليش l'utilisateur يكوبيي من le PDF ما يديرش لا سيليكسيون ما عندوش لا بوسيبيليتي باش امبريمي باش يدير ليكستراكسيون دي باج يدير دي كومونتير اكسيتيرا. فاون فوا كتانستاليو لو لوجيسيال فكتفاد لكم واحد لامبريمونط لي Primo PDF parmi la liste des imprimantes اللي disponible عندكم. donc soit disant c'est une imprimante virtuelle. alors غادي نمشيو نشوفوا الانترفاس ديال لو لوجيسيال ديالنا. هذه هي الانترفاس ديالو. dans un premier temps غادي نشرح لكم الانترفاس. دونك غادي نمشيو نشوفوا ان بيتي اكزامبل. alors هنا عندي 3 دوكيمون واحد PDF Word et Excel. بالنسبه لهاد لو دوكيمون اللي هو PDF فهذا c'est un document qui n'est pas sécurisé. donc الا مشينا ليديسيون خدينا لا بروتيكسيون فكيف كتلاحظوا كلشي عندنا اوتوريزي الى لاسامبلاج دو دوكيمون et l'extraction de pages. mais عندي لا بوسيبيليتي باش نكوبي وباش ندير با مال دو تروك. باغ اكزومبل هنا الى درت كنترول سي وجيت لهنا درت كنترول في فهنا عندي لا بوسيبيليتي باش نكوبي c'est-à-dire le PDF ديالي ني با بروتيجي. donc tout simplement هاد لو PDF بغيت نبروتيجي. donc باش نقدر نبروتيجي غادي ندير كليك دروا غادي ندير برينت باسكو كيف قلت لكم هاد لوجيسيال باش نقدر نستعملو خاصني ندير لوبسيون ديال لامبريسيون. الوغ غادي ندير برينت. فاون فوا كان امبريمي كتطلع لي الانترفاس ديال Primo PDF با ديفو. alors هنا شنو كنلاحظوا هنا عندي سكرين c'est-à-dire ان لو فيشي ديالي اللي غيتكريا دون بتي تاي. هنا عندي اي بوك غادي تكريا دون تاي موين عندي بريبريس غادي تكريا دون غران تاي وهنا عندي كاستم c'est-à-dire انا اللي تنسيليكسيوني لا تاي دو ريزوليوشن اي لوبسيون دو كولور. دونك انا اللي كنتحكم في لو فايل ديالي ça marche. ensuite هنا عندي document properties هنا عندي empty. دونك الا مشينا درنا تشينج فهنا هادو سون ديال انفورماسيون انا كندخلهم الا بغيت الا ما بغيتش كنخليهم بار ديفو خامين كوم سا. هنا عندي PDF security هذا غادي نشوفها ابري. هنا عندي post process c'est-à-dire ان اون فوا كيتكريا لو PDF فكيتحل لي بار ديفو كيف كتلاحظوا عندي open PDF. نقدر ندها ايميل PDF انا اون فوا يتكريا لو PDF غادي تحل لي في لا بواط ميل ديالي en pièce jointe ولا downloading c'est-à-dire اون فوا كيتكريا لو PDF tout simplement تتفد لي لا فينيتر ديال Primo PDF. اوكي اي هنا عندي PDF security يعني انا قبل ما نكليكي على create PDF كنمشي كنسيكوريفي لو PDF ديالي. دونك اون فوا غادي ندير هنايا تشينج فكيف كتلاحظوا كتحل لي هاد لا فينيتر هادي. الوغ الا بغيت افون لوفيرتور ديال لو PDF ندير ان مود باس c'est-à-dire لو PDF ما يمكنش تحل لي حتى ندخل ان مود باس تنجي هنا وتندير required a password to open the document. اوكي دونك انا كندير ان مود باس اون فوا ندخل المود باس غيتحل لي لو PDF ما درتوش لو PDF ما غاديش يتحل. اوكي ensuite هنا كندير ان مود باس. هاد مود باس هذا tout simplement باش نقدر نموديفي في لو PDF يعني بارابور لي 3. دونك هذا ستا مود باس اللي غاديرو انا ديجا هنا دايره لو مود باس. وهنايا عندي printing allowed يعني هنا لوتوريزاسيون ديال لامبريسيون واش نعطي لو ريزولوشن ولا هاي ريزولوشن ولا نون ما نعطيش لو دروا ديال لامبريسيون اوتوماتيكمون ça marche.
دونك انا غادي نخلي لوتوريزاسيون غادي ندير لها هاي ريزولوشن. هنا عندي changes allowed. دونك هنا عندي دي فاكسي كوم دي كومونتير اني accept extract pages etc creating inserting deleting and rotating pages. دونك هادو سون دي droits اللي نتوما كتختاروا كتحكموا فيهم واش غادي ديروهم ولا. دونك بالنسبه لي انا غادي ندير none. هنا عندي enable copying of text يعني واش نعطيه لا possibilité باش يكوبي ما غاديش نديرها وما غاديش نتشيكي حتى هادي tout simplement et je fais OK. Donc, on a tout simplement كنقاد les droits اللي غادي نعطيهم comme accès l'utilisateur. Une fois كنساليت ندير create PDF. Donc, بالنسبة لي أنا ديما كنختار screen باش le PDF ديالي يكون على شكل image. Et je fais create PDF. Donc, هنايا تنشوف l'emplacement فين غادي enregistrer. غادي نومي ليه le nom par exemple غادي نسميه comme. Et je fais save. Donc, une fois غادي enregistrer le file, غادي تحلي parce que خليته هنايا par défaut open PDF. Voilà le PDF ديالنا تكريا. كيف كتلاحظوا هنايا عندي en mode protégé. إلا مشينا l'édition ومشينا نشوفوا les protections كيف كتلاحظوا كلشي عندي non autorisé إلا l'impression parce que كيف كتلاحظوا خليتها en high resolution. C'est bon. Donc maintenant إلا بغيت ندير copier كيف كتلاحظوا ما عنديش la possibilité. Donc هنا إلا درت clic droit ما غاديش يعطيني. je vais faire du contrôle C. إلا جيت درت هنايا contrôle V par exemple ما عنديش la possibilité. Donc هادي la communication ديال المرة الأولى فاش كوبيت هادي. Ça marche. Donc voilà, c'est un premier exemple. Il a dit par exemple le fichier ديالنا اللي هو Excel, donc facture. غادي نحل le fichier. Alors هنا عندي un modèle ديال une facture في un fichier Excel. Donc هادي بغيت نحطها في un PDF et bien sûr le PDF ديالي يكون sécurisé. Donc غادي نخدم بلا même manière tout simplement. Donc غادي نسد le fichier ديالي غادي نجي لهنا غندير clic droit وغادي ندير imprimer tout simplement. Et par défaut غتطلع لي l'interface ديال Primo PDF. Et comme d'habitude هنايا كنقاد les droits de sécurité. Donc نقدر نخليها في high resolution كيف قلت لكم ولا ندير none tout simplement. je fais OK et ensuite ندير هنايا screen ولا تندير create PDF. alors هنا غنخليها facture donc format PDF. je fais save. donc voilà le PDF تكريا. maintenant غادي تحلي par défaut كيف كتلاحظوا حتى هذا تا هو عندي en mode protégé. إلا مشينا la protection نشوفوا la même chose حتى حاجه ما عندي autorisé. et voilà. donc كيف قلت لكم personnellement je le trouve un bon logiciel. et la même chose بالنسبه le document اللي هو Word تا هو غادي ندير clic droit وغادي ندير imprimer et ensuite انا اللي غادي نتحكم في les accès. donc وصلنا à la fin de la vidéo. j'espère هاد لو تيتو ينال الاعجاب ديالكم. نتلاقاو في la vidéo الجايه ان شاء الله. et à bientôt.